والحل، ولا أعتقد أننا نختلف في ذلك، لا يمكن أن يكون إلا من الليبيين والليبيات أنفسهم، من ليبيا، من أشقائنا في ليبيا. يمكن أن نكون قوة مبادرة مرة أخرى في إطار الشرعية، في إطار القانون، ولكن كيف ندعم هذه الشرعية بمشروعية منكم؟ والحل لا يمكن أن يكون إلا ليبيا، حتى تستعيد ليبيا، حتى يستعيد أشقاؤنا عافيتهم وأمنهم ويبنون مستقبلا جديدا. وتم الحديث خاصة عن المبادرة التي كنت تقدمت بها منذ أيام حول ضرورة جمع الليبيين حول كلمة سوا وجمعهم حتى في تونس في هذا الوضع الذي يزداد تعقدا للأسف، خاصة وأن الليبيين الذين حضروا عن القبائل وعن المدن الليبية أجمعوا على أنه يمكن الاتفاق ويمكن نسيان الماضي وطي هذه الصفحة مرة واحدة. القضية الأولى التي تم تناولها هي القضية الليبية، وكيف يجب أن يكون الحل ليبيا ليبيا دون أي تدخل خارجي حتى تعود السيادة للشعب الليبي وحده، هو الذي يختار بكل حرية مؤسساته ويختار بكل حرية حكامه. وأقولها من هذا المنبر ومن باريس أن تونس لا تقبل بتقسيم ليبيا. تقسيم ليبيا خطر على المنطقة كلها، فنحن مع الحل الليبي ومع وقف فوريا لإطلاق النار وعدم تدخل أي جهة أجنبية.
الاختيار على تونس بالفعل أعتقد أنه من عناصر نجاح هذا الحوار، لتجتمع الإرادات الصادقة كلها، لتجتمع النوايا الحسنة جميعها، لنحقق الهدف المنشود حتى نحقن دماء الليبيين بالفعل تستحق وضعا أفضل عشرات المرات بل مئات المرات من الوضع الذي تعيشه اليوم.